ممنوع ممنوع الصراحه والصلاه عرفت ولا مش عارف؟ انا عارف بس مش الشمالين احمد بيه هتثبت يا احمد بيه شوف لو حد فوق كده اهوت ليه كده؟ اطلع فوق عايز يا حماد عايز يا راي ماشي يا ريس. قوم يا كريم قوم يا كريم نشمع وفتحه ناخد ده ينفع قوي والنهار كمان عايز خلاص اسمع حضرتك دكتور فرج عبد العاطي مساعد رئيس حي العروسه. ممكن تقول لنا الحمله بتاعت النهارده عن ايه؟ الحمله النهارده عن المقاهي اللي بتفتح بالنهار في نهار رمضان ومخالفه طبعا وتضاد بدون ترخيص. الحمله النهارده زي ما انت شفت كده احنا ما ظلمناش حد، لقينا القهوه فعلا بالفعل فاتحه، دخلنا لقينا الناس موجوده وبتشرب شيشه، صدرنا طبعا الكراسي اللي كانت موجوده والشيشه وقفلنا القهاوي اللي انت شفتها دي والقهاوي اللي احنا عدينا عليها وانت شفتها وكنت متابع معانا ومقفوله ما حدش بيجمع.